الماكيرة سارة، عندك أكثر من 35 سؤال لازم تجاوبين عليهن بسرعة وبدون تفكير. جاهزة؟ جاهزة. اسم الشهرة؟ ماكيرة سارة. الاسم الثلاثي؟ سارة حيدر هاشم. عمرك وبرجك؟ برج الدلو، عمري حاليا صار 27. الحالة الاجتماعية؟ عزباء. لونك المفضل؟ أسود. أكلتك المفضلة؟ دولمة. مطربك المفضل؟ مطرب كاظم الساهر. عملك السابق والحالي؟ ماكيرة. محل الإقامة السابق والحالي؟ يرموك حاليا، سابقا كرادة. عمرك ايش قد بمجال المكياج ودخلتي به؟ 13 سنة. أول مكان اشتغلتي به وين؟ أريده. صح أو خطأ، أنت أصلا رسامة قبل ما تكونين make up؟ أكيد رسامة، يعني قبل ما أكون make up artist. موضوع أنه أنت رسامة خدمش بمجال عملك؟ أكيد. شنو الأكثر وجاهة من يقولون عنك صح؟